अस्सलाम वालेकुम। आज हम सूरह लैल के दूसरे हिस्से की मश्क करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इन्न लना लल आखिरत वल ऊला। व इन्न लना लल आखिरत वल ऊला। فأنذرتكم نارا تلظى فأنذرتكم نارا تلظى. فأنذرتكم نارا تلظى. لا يصلاها إلا الأشقى. لا يصلاها إلا الأشقى. الذي كذب وتولى. الذي كذب وتولى. وسيجنبها الأتقى. وسيجنبها الأتقى. الذي يؤتي ماله يتزكى. الذي يؤتي ماله يتزكى. وما لأحد عنده من نعمة تجزى. وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى. إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى. ولسوف يرضى. ولسوف يرضى. अब आपने सिर्फ सुनना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. السلام عليكم.